السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وبخير. يسعد الله اوقاتكم حبايب قلبي بكل خير ان شاء الله باذن الله. هنشوف النهارده قراءه مواليد برج السرطان زي ما انتم شايفين كده، ومتنسوش تكملوا الفيديو عشان نشوف رساله ربنا ليكم ايه اخر الفيديو. ان شاء الله باذن الله ربنا يكرمكم من حيث لا تحتسب، ويكون عندكم تبشرات حلوه وفرحه ايجابيه الفتره اللي جايه. يا رب يكون خير، ويا رب تكون الفتره اللي جايه مليئه بالمفاجآت. يلا بينا بقى، ما تنسوش اللايك الحلو والتعليق الجميل، وتقولوا اللهم بشرني بما انتظر منك وانت خير المبشرين كلها. انزلوا وقولوها بنية قضاء حاجتكم وربنا يكرمكم. ويلا بينا بقى نشوف ايه الاخبار عند مواليد برج السرطان. بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اول حاجة، انتوا في دوامة، انتوا في مربط وفي دايرة مشاكل او في دايرة رجوع لورا. البعض منكم منعزل، البعض منكم عنده ضغط، او من كتر الضغط انعزلتوا عن بعض الناس اللي في حياتكم. وتريد تخلوا بالكم من نفسكم الفترة دي. عندكم فرحة في ارض بيت، والفرحة دي هتكون خير، لكن انتوا هنا فاقدين الثقة في ناس كتيرة جدا، وبعدتوا عن ناس كتيرة اذوكم، اذا كانوا تعبوكم جسديا او ماديا او سرقوكم في اكتر من حاجة. لكن انتوا خلال الايام دي في خبر هنا حلو، والخبر ده متعلق بيكم انتوا، اذا كنتوا هتتجوزوا او هترجعوا او هيكون عندكم خير. ليه؟ في حياتكم هنا في اكتر من حاجة بتتبدل الالوان. عندكم بومة، والبومة دي قاعدة ومتربعة، هي وواحدة معاها او هي وراجل معاها، يعني بومتين قاعدين ومتربعين وبيأذوكم بقدر المستطاع. في حاجات مش واضحة وعمالين تدوروا عليها توضحوها، لكن مش عارفين وبتترددوا كتير. في حساسية زايدة، انتوا حساسين زيادة عن اللزوم. الحساسية دي بتوقعكم في بعض المشاكل مع نفسكم ومع الآخرين في حياتك. في عندكم حاجة انتوا منتظرينها، الحاجة دي فيها خير ليكم وفيها تغيير جذري. انتوا بقالكم مدة بتشتغلوا على حاجة معينة، لاني عايزين تعوضوا الخسارة اللي خسرتوها بسبب حاجة معينة. انتوا نيتكم صافية ونيتكم طيبة، وبتتعاملوا مع الناس يعني بطريقة حلوة، وده بيوقع لكم مشاكل وبيوقعكم في حفر. عندكم هنا عصبية على أتفه الأسباب وحظ وحش. لو عندكم الحاجتين دول انزلوا قولولي في الكومنتات. في موضوع كمان محيركم، والموضوع ده حصلت فيه مناقشات كتيرة جدا ومازال لسه واقفة. لو انتوا عايزين شمعتكم تنور وتكمل وتكمل على خير، إذا كان في موضوع أو في علاقة أو في حاجة معينة في دماغكم، برضو قولولي، وعلشان تداروا على شمعتكم تولع وتقيد، داروا الموضوع المعين اللي هيحصل في دماغكم. في حاجات انتوا بتتحطوا فيها ملكمش دعوة بيها وبتتأذوا على الفاضي. عندكم رجوع مع شخص من الماضي، هيكلمكم بمكالمة وهيفتح معاكم موضوع، وانتوا نيتكم هتصفى ليه. في شريك عندكم من برج الأسد، إذا كان معاكم علاقة مع برج الأسد فدي علاقة نرجسية، للأحسن إن انتوا تبعدوا عنها. ولو انتوا عايزين تكملوا مع برج الأسد فياريت تحاولوا تتنازلوا وتحاولوا تضحوا بحاجات كتيرة جدا. انتوا أجمل ما فيكم عندكم قصة أو عندكم حياة صبر، عندكم صبر يتعجب له أهل السماء والأرض. الصبر ده بتاعكم ده غريب جدا، دايما بتصبروا على أي حاجة حتى لو ابتلاء، بتصبروا وبتقولوا الحمد لله ده فضل ونعمة من عند ربنا. لكن انتوا هنا في مشروع أو موضوع هتشتغلوا عليه الفترة دي، وهتكونوا فرحانين جدا باكتماله أو بنجاحه، لأن انتوا متألقين الفترة دي وواثقين من نفسكم جدا، وده أجمل ما فيكم. ما تخلوش الماضي أبدا يسيطر عليكم. وديني بقول لكم، الماضي لما بيسيطر عليكم بيدخلكم في طاقة سلبية، والحاجة اللي اتأخرت عنكم أو يعني عنكم، الحاجة دي هتلاقوا فيها كلام هيتفتح الأيام اللي جاية، وهيحصل بصمة أو هيحصل زواج أو هيحصل حاجة حلوة، لأن انتوا بتشتغلوا على نفسكم ومتألقين. بالنسبة للمنفصلين هنا أو الناس اللي قاعدة مستنية رجوع، ففي رجوع عندكم، أو اللي مستني انفصال أو اللي مستني حمل، الله أعلم. في طاقة انتظار هنا، وطاقة الانتظار دي هتحقق لكم الحاجة اللي انتوا عايزينها. البعض منكم هنا للعزاب عندكم تعارف جديد، فان شاء الله بإذن الله ربنا يكملها لكم على خير. خلوا بالكم ان انتوا عندكم طرف ثالث بيتدخل في حياتكم، ودايما اقول لكم كده على طول، لان الطرف الثالث ده عدو، العدو ده مخفي لسه ما ظهرش، بس انتوا شاكين في حاجة
معينة. انتوا هتدخلوا دخلة حلوة اذا كانت في فرح او اذا كانت في مناسبة، وهتكتشفوا حد على حقيقته وهتحطوا له حدود بشكل كبير جدا. في شخص هنا بيهتم جدا بنفسه، بيهتم بحياته وبيهتم بشكله بلبسه، لكن الشخص ده مش كويس ومش حابب لكم الخير. حاولوا تحتفظوا بأسراركم بقدر المستطاع وتحتفظوا بسركم علشان شمعتكم تكمل زي ما قلت لكم. ما تدوش حد سركم أبدا، إذا كان سركم انتوا أو سركم مع الشريك، لأن في حد عارف أخباركم مع الشريك أو مع الزوج، وده بيحسدكم نظرة حسد. عندكم ست مطلقة في حياتكم. الست دي يعني ليها نظرة غريبة كده للشريك بتاعكم، خدوا بالكم منها. في نفس الوقت انتوا عندكم قرار، والقرار ده مش عارفين تاخدوه ازاي من كتر الخيانة والغدر اللي حواليكم. ومن كتر الغدر والخيانة ربنا هيكرمكم وهيبشركم بما انتوا تنتظروا. انتوا هنا بتقولوا لنفسكم احنا عايزين ايه؟ هل ترى الفلوس اللي مستنيينها هتيجي ولا منتظرين حاجة جديدة تجيلكم؟ الله اعلم. في نفس الوقت عندكم صورة هنا هتوضح الايام اللي جاية وهتحط النقط على حروف، ولو انتوا ماسكين قلم في ايديكم هتمضوا امضة ان انتوا تطلعوا من المكانة اللي انتوا فيها. لو انتوا عندكم هنا حساب بنكي او فودافون كاش او مثلا اي حساب في حياتكم، خدوا بالكم منه وخدوا بالكم من فلوسكم كويس جدا، لان في حفرة هنا بتتنصب لكم، والحفرة دي بتاعت مشاكل هتوقعكم في مشاكل. اوعوا تأمنوا لأعدائكم، بمعنى ان انتوا عندكم الحاسة السادسة، والحاسة السادسة دي بتوصلكم مين هم أعدائكم، إذا كانت أختكم أو إذا كانت أخت الشريك أو إذا كانت سلفة. في نفس الوقت في بينكم وبين الشريك مشاكل، حاسين ان الشريك غامض شوية، حاسين ان الشريك بيخبي عليكم، حاسين ان الشريك مش عايزكم، حاسين توتر وحيرة ونفور بينكم وبين الشريك، وده كله بسبب حد عمال يسلط الشريك عليكم. وفي نفس الوقت هيحصل بينكم قعدة، والقعدة دي بعد ما هتحصل بينكم هتصفوا حساباتكم وهتتكلموا كتير جدا. انتوا الفترة دي محتاجين حد يطبطب عليكم، حد يقف جنبكم، حد يحبكم بجد، ومفيش حد واقف جنبكم ومفيش حد حابب لكم الخير، وكل ما تاخدوا خطوة لقدام بترجعوا لورا. يمكن السلفة دي مش كويسة، بتغير منكم، بتغير من نجاحكم، بتغير من شكلكم الحلو، وكل حقدها وغلها ان انتوا دايما ناجحين، ويمكن انتوا مخلفين وهي ولا الله اعلم هي بصلكم بصه ازاي. لكن انا هنا عايزه اقول لكم ان انتوا عندكم مفاجاه، والمفاجاه دي حلوه جدا لان انتوا طال انتظاركم في الالم اللي انتوا عايشينه. عندكم لقاء مع برج العذراء اللي خانكم وغدر بيكم وظلمكم نفسيا وماديا، ويمكن اخذ الاموال بتاعتكم، ويمكن هتاخدوا حقكم منه، واحتمال تحطوا نقط على حروف معاه لاني اذاكم بشكل كبير جدا. وان شاء الله باذن الله الفتره دي هيكون عندكم رجوع حق، وفي نفس الوقت هيكون عندكم نقله جديده، والنقله دي هتكون حاجه احسن. في هنا انتوا معروفين عنكم ان انتوا ناس كده بتدوروا دايما على الحياه العاطفيه الجميله، الحياه العاطفيه الهاديه، دايما بتحبوا تبنوا عيله، دايما بتحبوا الاستقرار في العلاقه العاطفيه، لكن اللي حواليكم مش عايزينكم كده ابدا. عندكم واحده ست، والست دي اهي هنقول ان هي بيضة وقصيرة وشعرها ناعم، ويمكن هي بتعاني من مرض ما كده، اي مرض، اذا كان ضغط او اذا كان حاجة بتعاني من حاجة. الست دي بتتكلم عليكم في حقكم، خدوا بالكم منها. انتوا اتظلمتوا من اشخاص بشكل كبير جدا، الناس المقربين من دمكم ولحمكم، ويمكن البعض منكم عليه ديون، فعليكم تسديد ديون. بلاش تظلموا نفسكم زيادة عن اللزوم في الديون دي. الديون دي مش بإيدكم انتوا بس يعني ناس حكمتها عليكم، فدي مش بتاعتكم خالص. طيب انتوا هنا بسم الله ما شاء الله عليكم، عندكم اخدان حق من الناس المقربين ليكم، وبدأتوا تتعاملوا بطريقة مختلفة غير الأول. في الأول كنتوا بتتعاملوا بتلقائية وبتتعاملوا بحب وبحنان وبطريقة محدش أصلا كان المفروض ما كنتش المفروض أصلا تتعاملوا بيها. أذتكم الطريقة دي فقررتوا تغيروا الطريقة بتاعتكم التانية. هتغيروها
وهتفعلوا حاجات كتيرة جدا ان شاء الله بإذن الله الفترة اللي جاية. يمكن اليومين دول انتوا عندكم وقف حال، وفي نفس الوقت من بعد ما الامور هتتجدد في وقف الحال ده هتعلنوا الحرب على بعض الناس اللي في حياتكم. عندكم علاقة مع برج الحمل، وبرج الحمل غدر بيكم وخانكم، لكن عندكم حسم علاقة وعندكم جزء من ظلمكم معاه، ده حق ظلمكم. هنا انتوا متعقدين من شغل او متعقدين من خروجكم بره البيت او قاعدين في اوضه وقافلين على نفسكم الباب، الله اعلم. ولو زي ما قلت لكم علاقه قديمه هترجع، فهي خلوا بالكم منها. طيب مين البرج الميزان اللي عندكم برج الميزان؟ هل دي برج الميزان كانت علاقة قديمة ولا علاقة مستجدة؟ الله أعلم، عليها علامة استفهام. بس ما تزعلوش مني، عليكم فلوس، الفلوس اللي عليكم دي سلمتوا أمركم لربنا والله أعلم، لأن انتوا بقالكم كتير جدا عمالين تسعوا وتشتغلوا على نفسكم وبتقولوا في واحدة ست بتدعي لكم وبتقول لكم الله يكون في عونكم، ده انتوا مبليين او انتوا عندكم مشاكل السماء والارض، فان شاء الله باذن الله يكون خير. بلاش الاحساس بتاع الطاقة السلبية، وبلاش التوهان، وبلاش وقف الحال اللي عندكم ده، بلاش تدوا لنفسكم طاقة سلبية. الباب اللي اتقفل في وشكم هيرجع يتفتح في حياتكم بإذن الله، لأني طال انتظاركم. في كمان هنا بسم الله ما شاء الله عليكم، حاسين ان انتوا هتوصلوا، بالفعل هتوصلوا. وخلي بالكم عندكم تجديد اوضه نوم، تجديد اوضه اطفال، تجديد شاشه، تجديد حاجه في ارض بيتكم. لكن المبلغ اللي جاي لكم، المبلغ ده في تبخر في الفلوس، تبخر في الاموال بتاعتكم. الفلوس بتاعتكم محسوده بشكل كبير جدا، العين أزياكم بشكل مختلف، العين قتلتكم. وعندكم التبيعة دي عاملة لكم وقفة حال في حاجات كتيرة جدا، وبالأخص في موضوع معين ملخبط حياتكم. خلوا بالكم من نفسكم. عندكم طفلة أو حد من أولادكم تعبان أو دايما بيتعب على طول، الحد ده نجمه خفيف، إذا كان حد من عيالكم ولا حد من اللي حواليكم، نجمه خفيف ودايما تعبان ودايما مأذي. في نفس الوقت هنا بتحاولوا تقفوا جنب نفسكم وبتحاولوا تعملوا حاجات تحسن من اموركم بفضل ربنا، عندكم تحسن. خلوا بالكم ان الست دي مش سايباكم في حالكم، والست دي اللي هي قصيرة البيضة مش سايباكم في حالكم، اللي هي بتحاول تتكلم عليكم بقدر المستطاع. في نفس الوقت انتوا حاسين بشرتكم بهتانة، حاسين بشوية امور ملخبطه حياتكم، او حاسين ان في مسؤوليه زايده عليكم ومش بتاعتكم. انتوا عندكم نقص شويه فيتامينات، ونقص الفيتامينات دي عامله لكم بهتان في البشره، عامله لكم تكسير في الجسم، وفي حاجه بتشتكوا منها، يمكن كتفكم او يعني كتفكم او جنبكم الله اعلم بتشتكوا من حاجه، وبالاخص الرقبه بتاعتكم بتشتكوا من الم في الاعصاب، وده بسبب نظره الحسد. كمان انتوا هنا عندكم خوف، والخوف ده ملازم حياتكم، والخوف ده جاي لكم من كتر اللي انتوا شفتوه، فدايما بتدوروا على الاستقرار، وبتدوروا على تسديد الديون تسدوه ازاي، وبتدوروا على العلاج بتاع القرين. حرف الحاء ده حد طيب، اذا كنتوا انتوا او حد غيركم، حد طيب، حد دايما كده بيقول الحكمة من لسانه، لكن واقع في دايرة مشاكل مع ناس مش كويسة ابدا. كمان انتوا هنا يعني اتعرضتوا لقهر، وتعرضتوا لظلم، وتعرضتوا لتهمة كبيرة جدا، واتأذيتوا من التهمة دي. يمكن التهمة دي كانت كلام في حقكم ما كانش كويس أبدا، بالعكس كانت عندكم حالة من اليأس وحالة من الظلم. عانيتوا كتير جدا في مواقف كتيرة مختلفة ومن أشخاص برضو مختلفة، ده كله بسبب طيبة قلبكم، وبسبب ان انتوا دايما بتتعاملوا بما يرضي الله. تبخر الفلوس احرصوا منه، اقروا سورة قريش على اي مبلغ يدخل في حياتكم. عندكم شخص روحاني، الشخص الروحاني ده اللي في حياتكم دايما بيحاول يوصلكم لبر الامان، خلوا بالكم منه يعني لان هو هيتعب الفترة اللي جاية وانتوا هتزعلوا عليه جدا. خلال اسبوع باذن الله هيجيلكم خبر انتوا طال انتظاره في حاجات كتيره جدا. كمان في ست هنا، الست دي كبيره في السن، قبيحه الشكل،
ومعاها بنتها ويمكن معاها سلفتها. دول بيكرهوكم ومش حابين لكم الخير ابدا. في احلام كتيرة جدا مزعجة من كتر اللي شايفينه في حياتكم. ففي اكتر من حاجة تعباكم. على قد اللي انتوا فيه، على قد ما انتوا منعزلين شوية بسبب حاجات كتيرة جدا عايزين تعملوها، فمنعزلين وجايبين ورقة وقلم وبتفكروا وبتخططوا علشان تفعلوا الحاجات دي. دايما اقول لكم عندكم طاقة تفكير في الماضي او طاقة تفكير عامة على جميع الاوضاع بتاعتكم. انتوا عندكم امور مختلفة الفترة دي، وعندكم قعدة او عندكم صلح او عندكم لقاء بحد. في نفس الوقت مش عارفين تناموا، تفكيركم طول الوقت يعني عندكم مش عارفين تناموا خالص طول الوقت. كل ما تحطوا دماغكم على المخدة تفكروا، دماغكم تفضل تروح وتيجي ومش عارفين تعملوا ايه. كمان عندكم حد الفترة دي او حصل عنده اجهاض اكتر من مرة، مش عارفين ايه السبب. انتوا عندكم الغدة او انتوا اللي اجهضتوا كتير، الله اعلم. لكن انتوا عندكم حاجة مش موصلة الدم للجنين، الله اعلم هي ايه، لكن عندكم مشكلة في الصحة. دايما اقول لكم احذروا من الناس اللي حواليكم عشان مش سايبينكم في حالكم، وبالاخص الست اللي عايزة تخرب بيتكم. بقالكم كام يوم كده حاسين ببعض التعب، مفيش جديد في حياتكم. العين سايباكم ومأثرة عليكم في كل حاجة في حياتكم. في حاجة كمان عندكم مش بتكمل، إذا كانت خطوبة مش بتكمل أو إذا كان زواج مش بتكمل. في حاجة عندكم مش بتكمل ومش عارفين برضو إيه هي السبب. البعض منكم هنا في نغزة وفي رعشة وفي بعض التعب اللي متوزعة على حياتكم، ويمكن البعض منكم عنده وسواس أو قرين ده متسلط على حياتكم ومأذيين منه. خلوا بالكم من نفسكم. في كلام هنا منتظرين تعملوه بخصوص سفر او بخصوص ورقة سفر تخلصوها على خير، وبإذن الله من بعد الحاجة اللي هتعملوها دي هتسددوا ديون عليكم. ويمكن تجيلكم ورث انتوا كنتوا ناسينه، او ورث او جمعية او حاجة هتعملوها، او حاجة هتجيلكم تخليكم تطلعوا من تسديد الدين اللي عليكم. دايما بتقربوا من ربنا، كل ما بتعملوا حاجة بتقربوا من ربنا وبترجعوا تستخيروا ربنا، وبالفعل ربنا بينصركم على من عداكم. كنتوا انتوا في علاقة الفترة دي مع حد وعملتوا له بلوك او اتأذيتوا منه او خرجتوه بره حياتكم، الله اعلم. في طرف تالت اتدخل مع الحد ده او معكم انتوا. خلوا بالكم ان في حد من برج القوس او من أبراج ترابية بيتجسس عليكم وعايز يعرف كل حاجة في حياتكم، وبالأخص يعرف أخباركم في كل حاجة. هنا في عين أهي، والعين دي كبيرة، ويمكن دي عين برج الحوت اللي بيتجسس عليكم وعايز يعرف كل حاجة عندكم للدرجات دي. انتوا شاغلين الناس دي كلها، انتوا شاغلين ناس كتيرة جدا شاغلة بقى، يعني حاطينكم في دماغها وعايزين يعني يعرفوا عنك كل حاجة. حصلوا عندكم مشاكل وخرجتوا ناس من حياتكم الفترة دي. في حد عندكم متعدد العلاقات في اكتر من حاجة. الشخص ده وحش جدا، متعدد العلاقات، ودايما بيعمل الحاجات الخاطئة اللي بتأذيكم نفسيا. وعشان كده انتوا هنا بتقولوا خلاص ما بقاش عندنا طاقة ولا عندنا صبر لأي حاجة في حياتنا. فخلوا بالكم من الناس دي. عندكم قعدة، والقعدة دي هتمسكوا فيها مصحف، مش هتحلفوا. مجرد ما هتمسكوا مصحف الحد الكبير اللي هيحكم هيقول عليكم ان انتوا سارقين، لان الطرف التاني هيتوتر في الكلام وهيقول كلام ما حصلش، وهتطلعوا انتوا منصورين وهتمشوا وهتحطوا حدود مع الشخص ده. كمان انتوا بدأتوا ترحلوا او تبعدوا عن حد معين. الحد ده لقيتوا منه اذى، وهتتقابلوا صدفة بينكم وبين بعض، وهتعملوا نفسكم مش شايفين، وبالفعل انتوا من جوه قلبكم اصلا هتكونوا مش شايفين. كمان في واحدة ست هنا بتلعب على الطرفين،
عليها الأضواء متسلطة، بتجيلكم انتوا بكلام وللطرف التاني بكلام. خلوا بالكم من نفسكم. أهم حاجة عندكم إيمانكم بالله، وبالنسبة إن إيمانكم قوي ما بيهمكمش أي حاجة، وبتفعلوا اللي انتوا عايزين تفعلوه، ما بقاش يفرق معاكم حاجة. سايبين اللي يتكلم يتكلم، واللي يقول يقول، واللي يفعل يفعل، واللي يروح يروح، واللي يجي يجي، ما عادش حد فارق معاكم أبدا. لكن عندكم شخص عامل لكم طاقة سلبية وتعبكم وأذيكم في أكتر من حاجة، وعشان كده دايما يعني دايما شخص كده محبط. لكن انتوا برضو عندكم فقدان الثقة، وده بسبب اللي انتوا تعرضتوا للخيانة وتعرضتوا للغدر ده من شخص في حياتكم. فعندكم كمية انتظار رهيبة الفترة دي، عندكم لهفة وبقالكم سنين بتعيطوا بسبب اللهفة والاشتياق دي. الله أعلم. الأيام اللي جاية أموركم كلها تتحسن. ابعدوا عن خيبات الأمل، وابعدوا عن الغدر، وابعدوا عن الناس اللي هي بتقعد معاكم وتحاول تجيب لكم كلام سلبي. وزي ما قلت لكم القرين بتاعكم والحسد والضيق والنفور مع الشريك ده كله بسبب لخبطة أمور في حياتكم. عايزاكم تحذروا من أي علاقة استثنائية الأيام اللي جاية، عشان انتوا اليومين دول تعبانين، وكمان عندكم اعراض كتيره جدا في جسمكم. فلو عندكم اي عرض من اللي انا قلت لكم عليه ما تنسوش طبعا تبلغوني وتقولوا لي عندكم ايه، لان انتوا حاسين ان انتوا فعلا محسودين، وبالفعل انتوا محسودين حسد كبير جدا. وان شاء الله باذن الله قريب جدا نعالج الحسد او السحر اللي في حياتكم ده. بس شجعوني في الكومنتات علشان اعمل لكم العلاج بفضل ربنا سبحانه الله وتعالى، وتفاعلوا مع الفيديو بتاعكم يا حبايب قلبي. وان شاء الله باذن الله ربنا ينصركم من حيث لا تحتسب. وبكده تكون خلصت قراءتنا. نشوف بقى الرساله بتاعتنا اهو. هنختار الورقه اللي على جنب دي. تعالي، حتى ورقتكم مش عايزه تفتح. بسم الله. لكن رسالتكم حلوه. سيعطيك الله اكتر مما طلبت. شوفوا انتوا طالبين ايه من ربنا، وربنا هيديكم اكتر. بسم الله ما شاء الله عليك. ربنا يراك ترضى، يعني ربنا شايفك ان انت بترضى فبيرزقك اكتر. بسم الله. نشوف بقى رسالة تانية. ناخد دي اهي، ونشوف برضو ليكم رسالة تانية حبايب قلبي. سيعوض الله صبرك بالخير، يعني ربنا هيعوض صبركم بالخير. ربنا لن يضيع تعبكم ابدا. ايه رأيكم بقى؟ طب احنا نستكفي بالرسالة دي؟ لا، هنشوف رسالة التاروت برضو بتاعتكم فيها ايه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، عشان تعرفوا بس قد ايه انا بحبكم، وقد ايه اتمنى لكم الفرح والهنا والسعادة. بسم الله بسم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله ما شاء الله عليكم. بصوا، عندكم فلوس جايه لكم، اموال، وفي نفس الوقت عندكم فرحة في أرض البيت، أو إذا كان ارتباط، أو إذا كان لم شمل، أو إذا كان خروج من محنة. وفي فلوس كتير جدا حواليكم، ويمكن الفلوس دي هتسد الدين اللي عليكم. ايه رأيكم بقى؟ قراءتكم كانت جميلة جدا، وكانت طاقة إيجابية. انتظروا مني كل ما هو جديد من أجل عيونكم، وإن شاء الله بإذن الله دايما نكون عند حسن ظنكم. علقوا على الفيديو تعليقات كتيرة جدا، علشان أكبر عدد على الفيديو هيكسب معايا قراءة خاصة. تحياتي لكم.